إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترضيه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ما زلنا داخل البيت المسلم تحدثنا عن حقوق الزوج وحقوق الزوجة، وركزنا على قضية المهر، وتحدثنا عن المشاكل وبعض الحلول التي يقوم بها الزوجان لتفادي هذه المشاكل. الأمر قد يصعب حله على الزوجين. الحياة الزوجية جعلت لتستمر. الله سبحانه وتعالى لما مدح عباده المؤمنين كان من دعائهم: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. فكيف تكون قرة عين الرجل في بيته والبيت غير مستقر؟ قال العلماء: أي ربنا آتنا ما تهنأ به حياتنا في الدنيا والآخرة وما لم يجر الجرائر علينا. احنا عايزين نعيش كده بيت هادي. والله سبحانه وتعالى لما وصف الحياة الزوجية قال سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. هذه المودة وهذه الرحمة قد يتحمل بها الرجل وتتحمل بها المرأة الكثير من المصاعب حتى تستقر البيوت. هذا هو الواجب والأصل في الحياة الزوجية، أن تستمر الحياة الزوجية. لا يكاد يخلو بيت من المشاكل كما ذكرنا، ولكن قد تكثر المشاكل في بيت وتقل في بيت. قد يتحمل الزوجان هذه المشاكل وقد ينفر الزوجان من هذه المشاكل. قد يواجه الزوجان هذه المشاكل بالحكمة والعقل، وقد لا يظهر أي من الطرفين أي حكمة وأي عقل تجاه هذه المشاكل. لذلك الله سبحانه وتعالى شرع لنا أسباب الحل لدرء هذه المشاكل. إذا كانت المشكلة من الزوجة، الله سبحانه وتعالى أرشد الزوج: واللاتي تخافون نشوزهن، في مشكلة عند الزوجة فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. أنا كرجل مش عارف أوصل لها أو أحل المشكلة معها، الله سبحانه وتعالى جعل خيار آخر: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا. فعل أمر على الوجوب، مش بمزاج الرجل ولا مزاج المرأة إن مش عايزين حد يتدخل، ما انتوا مش عارفين تحلوا. فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. طب لو المشكلة عند الزوج، هو اللي مش عايز يعيش، متنكر للزوجة: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. الست ملهاش تمشي كلامها على الراجل، هو مش عايز يحل تلجأ إلى الغير لكي يحل. يبقى إدخال الحكماء للصلح ده أمر من الله عز وجل، ليست بالخيار. ما حدش يتدخل، أنا حر ببيتي، لا، ليست للخيار، هذا أمر على الوجوب. فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
إن يريد إصلاحا مين؟ الحكمان. لو الحكمين اللي جايين نيتهم الصلح يوفق الله بينهما أي بين الزوجين. يبقى نية الحكمين بتلعب دور كبير جدا في الصلح. انت جاي ليه؟ عشان كده الله سبحانه وتعالى لم يذكر فابعثوا رجلا من أهله ورجلا، لا، حكما، رجل حكيم عاقل متدين يعلم الحقوق والواجبات، يعلم ما يريده الله من بعثته إلى أهل هذا البيت. انت جاي ليه؟ انت جاي تصلح. الإصلاح بين الزوجين له أجر وقدر عظيم في الإسلام. الله سبحانه وتعالى ذكر في سورة النساء: لا خير في كثير من نجواهم إلا، كل الكلام اللي بيكلموا الناس بينهم وبين بعض لا خير فيه ما عدا 3 حاجات: إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. الصلح بين الناس له أجر عظيم بينه النبي صلى الله عليه وسلم لما قال: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ هقول لكم على حاجة أحسن من الصلاة والصدقة والصيام. قالوا بلى. قول يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين، وإياكم وفساد ذات البين فإنها الحالقة. لا أقول تحلق الشعر، إنما تحلق الدين. الناس فاكرة إن أنا ومراتي الحديث ده لا ينطبق علينا. أوجب ذات بين يجب إصلاحها الأرحام والأزواج، لأن العلاقة بينهم علاقة واجبة. هروح فين؟ واحدة وجوزها هتروح فين؟ واحد وأبوه هيروح فين؟ علاقة واجبة مفروضة عليك. إنما صاحبك ممكن تبعد عنه، جارك ممكن تسيب البيت، إنما الأب والأبناء الأزواج علاقة واجبة قائمة لا محالة. لذلك الله سبحانه وتعالى عظم أجر من يسعى في إصلاح هذه العلاقة، وقال سبحانه: والصلح خير، أي الوفاق أحب إلى الله من الفراق، والصلح أحب إلى الله من البغضاء، فالصلح فيه حل النزاع وإدخال السرور على أهل البيت. حتى قال أهل العلم: من سعى في إصلاح زوجين فكان بينهما ولد كان للساعي أجر هذا الولد. الولد ده لو طلع شيخ ولا قارئ قرآن ولا صالح كان أجره في ميزان من أصلح بين أبوين. موضوع كبير وعلى المدى البعيد. احنا قلنا قبل كده إن الشيطان أعظم عمل في نظره التفريق بين الزوجين. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان القدوة لنا في السعي في الإصلاح بين الزوجين. مغيث وبريرة كانوا صحابيين. أعتقت بريرة، كاتبت وليها فأعتقها. حكم الشرع أن المرأة إذا كانت حرة كان لها الخيار أن تستمر مع زوجها أو تفارقه. وكان مغيث شديد الحب لبريرة، كما في حديث ابن عباس يقول: وإني لأرى مغيثا يمشي خلف بريرة في شوارع المدينة يترجاها يبكي ودموعه تسيل على لحيته. حب عجيب، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أولا تعجب يا عباس من حب مغيث لبريرة وبغض بريرة لمغيث. حاجة عجيبة قوي. ايه الحب الكبير ده؟ ماشي وراها يعيط بالدموع في الشوارع ليه يعني؟ فجاء مغيث يستشفع النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله كلمها، قل لها ترجع لي، ده انا ابو ابنها. فأتاها النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: ألا تراجعين مغيثا فإنه أبو ولدك؟
ده الراجل برضه ايوه هو عبد لسه، انما ابو ابنك، يعني ما فيش حاجه كده فاكرها له. قالت يا رسول الله اتأمرني، انا مش عايز، انا ما بحبوش، بس انت يا رسول الله لو بتأمرني يعني على عيني وراسي، اتأمرني. الحاجات دي يا اخوانا حاجات القلب، النبي ما تدخلش فيها، لا انا غصب عنك يعني ما ينفعش. قال لا انما اشفع، انا جاي واسطه. قالت لا حاجة لي فيه، مش عايزاه. هي بس عايزين نقول ملحوظة هنا، الناس اللي بتمشي في الصلح غالبا ما يأخذ الأمر على كرامته. يجي رايح يروح الزوج، أبوها قال لا، وكأنه هو من رفض. تقول لي لا طلقها يا ابني، هو جاي للصلح بس أخذ الأمر على كرامته. لا انت ترفض، هو انت مين اصلا؟ انا جاي لك لحد بيتك وتقول لي لا؟ يا اخي ده النبي اتقال له لا. اتأمرني؟ قال لا انما اشفع. قالت لا حاجة لي فيه. ده مين اللي كان جاي يصلح؟ النبي صلى الله عليه وسلم. واحنا الواحد فينا يروح يصلح اما روحتش تتطلق ليه يا عم؟ خلاص ان اريد الا الاصلاح. ما روحتش يا عم خلاص واحد غيرك يجي. ما كل واحد ليه حكمة ونظرة زي ما نشوف في اخر الخطبة. كل واحد شايف الموضوع من ناحية، واحد عارف مدخل أبو الزوجة دي منين هو اللي يقدر يحل. انت مش شايف النقطة، انت جاي فلان بيه، فلان باشا، فلان العمدة، فلان شيخ البلد، ازاي يتقال لك لا؟ طبعا هذا ليس في الإسلام. انت جاي شافع واسطة، والله قبلت الشفاعة أهلا وسهلا، لم تقبل مفيش مشكلة. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم لعظم أمر الإصلاح بين الزوجين قال صلى الله عليه وسلم ليس الكذاب من أصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. اللي راح يصلح ده النبي قال لك انت مش كذاب. يا أخي الزوج قال لك أنا مش عايزها، طب هتقع عشان خاطر العيال، روح قول لها يا عم ده ما بينامش، ده مش قادر يعيش من غير العيال، ما بيناموش، ده بيحبك، اكذب. النبي قال لك كده ليس الكذاب من أصلح بين الناس فيقول خيرا أو ينمي خيرا. الراوية أم كلثوم بنت عقبة تقول ولم أسمع النبي صلى الله عليه وسلم يرخص في شيء مما يقول الناس كذب إلا في ثلاث: الحرب والإصلاح بين الناس، وحديث الرجل امرأته، وحديث المرأة زوجها. يبقى الثلاث حاجات دول اكذب زي ما انت عايز، النبي اللي قال لك كده، بس تيجي نتيجة في الحرب والإصلاح بين الناس. تصلح بين الناس، كبر يا عم شأن الراجل التاني، اوعى تقول ده هو مش طايقك بس عايزك عشان العيال، ده انت تبقى البعيد عبيط، ده مش الإسلام، انت ما تنفعش تصلح. النبي قال لك كده يقول خيرا أو ينمي خيرا. ده الراجل ده خلاص هو والله خلاص مش هيقعد على القهوة تاني، مش هيتفرج على كذا تاني، والله هيقعد في البيت، مش هيسيب البيت ويمشي كتير، هيديك الفلوس اللي انت عايزاها. لازم كده، ده أمر النبي صلى الله عليه وسلم. وحديث الرجل امرأته، يا أخي لما تتكلم مع امرأتك النبي قال لك كده اكدب شوية، خلي المركب تمشي، بحبك وإن شاء الله الأيام الجاية أحسن وكذا وكذا. وكذلك حديث المرأة زوجها، لما تيجي تكلمي مع زوجك ما تبقاش مدب كده تقولي له الحقيقة، لا النبي يعني احنا الهدف يا اخوانا إصلاح البيت، إصلاح البيت. طيب كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع المشاكل الزوجية؟ اسمع عشان تعرف احنا فين والنبي والصحابة كانوا فين. أتى النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة ابنته رضي الله عنها، فلم يجد عليا رضي الله عنه، فأحس النبي بشيء، هو شايف فاطمة رضي الله عنها متغيرة، قال لها أين ابن عمك؟ حط انت كده نفسك، دخلت لقيت بنتك بتعيط، هتقول لها فين؟ هو البعيد فين؟ هو نكد عليك وراح فين؟ ده النبي ما قالهاش حتى أين زوجك، قال لها ايه؟ أين ابن عمك؟ صلة القرابة والرحم الأول، هو في الأول والآخر ابن عمك، جوزك مش جوزك ابن عمك. أين ابن عمك؟ قالت
كان بيني وبينه شيء فغاضبني ولم يقل عندي، والله احنا اختلفنا فزعلني وما قيلش عندي، راح يقيل في اي حته تانية. النبي قال لها بقى تعالي معايا وانا اجيب لك حقك زي اللي من دول. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من عندها فسأل عن علي رضي الله عنه، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن عليا في المسجد راقد نايم في الجامع. كان ممكن النبي يعمل ايه؟ ابعتوا هاتوا نشوف ايه المشكلة. لا، فذهب إليه النبي صلى الله عليه وسلم فوجده وقد انحسر رداؤه عن ظهره، الرداء بتاعه وقع من عليه والتصق ظهره بالتراب. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يمسح التراب عن ظهره ويقول له قم أبا تراب، قم أبا تراب. فكانت أحب الكنى إلى علي رضي الله عنه. قل له قوم يا عم يا مطرة بنت، إيه اللي منيمك هنا؟ سايب بيتك ونايم هنا ليه؟ شوف النبي صلى الله عليه وسلم وقارن بين حالنا وفعل النبي صلى الله عليه وسلم. أول حاجة ذكر ابنته بما بينها وبين زوجها. طب قول لها يا أخي فين أبو ولادك يعني؟ بلاش بقى البعيد والمنيل والمش عارف إيه، لا، أين ابن عمك؟ بكر ألف قلبها الأول، بشيل اللي في قلبها من ناحية جوزها، وبعدين ذهب إلى علي يسترضيه ويستعطفه. بذمتك كده ممكن تروح لجوز بنتك؟ ده احنا مرة كده يعني سمعت واحد بيقول ده لو راجل يجي هنا وانا هقطع رجله، ده بيتكلم على جوز بنته. طب هنصلح ازاي طيب وانت بتقول لو راجل يجي؟ ذهب النبي إليه يستعطفه ويسترضيه. يا عم احنا عايزين البيت يعيش، عايزين البيت يستمر. ده يا اخوانا فعل النبي صلى الله عليه وسلم، يعني ترك مغاضبة الأصهار. لأن يا اخوانا العتاب يأتي دائما بالحق. ما انا هعاتبك في الموقف ده اهو هتقعد تفتكر لي من ساعة الجواز. ده احنا بقالنا 10 سنين بقى يا عم الحاج منكده عليا، كل يوم بيتأخر في الفطار وما بتكويش الهدوم وما بتغسلش ومهملة في العيال وما بتنزلش رمي. 60 مشكلة واحنا جايين نتكلم في مشكلة واحدة. يبقى الأفضل ايه؟ ان انا ما افتحش المشكلة طالما الموضوع بسيط. ده يا اخوانا كان فعل النبي صلى الله عليه وسلم، ومن هدي النبي صلى الله عليه وسلم في الإصلاح التذكير بالحقوق. لازم كده كل الزوج يبقى عارف ان ليه حقوق والزوجة لها عارفة ان لها حقوق وعليها واجبات. يقول المحصن بن حسين أتت عمة لي النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة، فلما فرغت قال لها أذات بعل أنت متجوزة؟ قالت نعم يا رسول الله. قال أين أنت منه؟ العلاقة بينكم أخبارها إيه؟ كويسة ولا أنت تكفري نعمته مش شايفة له جميلة عليكي جزلا لما تفرج ولا أي حاجة؟ قالت يا رسول الله لا آلوه إلا ما عجزت عنه، مفيش حاجة أقدر أعملها إلا بعملها، الحاجة اللي ما بعملهاش أنا فعلا ما أقدرش أعملها. النبي قال لها برافو عليكي؟ لا. قال لها انظري أين أنت منه فإنه جنتك ونارك. جوزك ده اللي هيدخلك الجنة وبسببه هتخش النار. مين منا قال لبنته كده؟ قال لها انظري أين أنت منه فإنه جنتك ونارك. اوعى تكوني بتتبلي عليه بتتلككي عليه. لا يا اخوانا احنا عايزين نصلح. وكذلك الرجل لابد أن يعلم أن لامرأته عليه حق. النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أو قال الله سبحانه وتعالى وعاشروهن بالمعروف. أنت بتعملها بالمعروف ولا لا؟ بمثل هذا أو بهذه الطرق في الإصلاح تنصلح البيوت، بغير ذلك فالساعي في الإصلاح قد ينتج عنه طلاق. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. الصحابة والسلف استمروا على نهج النبي صلى الله عليه وسلم في إصلاح البيوت وإصلاح ذات البيت. كانت لهم وسائل عديدة، أولها النصح والتذكير. سلمان رضي الله عنه لما آخى النبي بينه وبين أبي الدرداء، وده يا أخوانا المفروض تبقى علاقة الصاحب، يحس كده بصديقه زعلان مبسوط يحاول يسعاله في الحل. فرأى سلمان أم الدرداء متبذلة، شكلها كده متبهدلة، قال: ما بالك يا أم الدرداء، في مالك كده باين عليك يعني مش مظبوط؟ قالت: إن أخاك أبا الدرداء ليست له حاجة في الدنيا. الراجل ده مش بتاع دنيا، لا عايز حريم ولا فلوس ولا بتاع، ده عايز شغل آخرة بس. فدعا سلمان أبا الدرداء فقال له: قل. قال أبو الدرداء: إني صائم. قال: والله لا آكل حتى تأكل. فأكل أبو الدرداء. فلما أتى الليل قام أبو الدرداء يصلي، قال له: نم. فنام. ثم قام ليصلي، قال له: نم. فنام أبو الدرداء. فلما اقترب الفجر قام أبو الدرداء، قال له: قم فصلي. ثم قال له: يا أخي، إن لربك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقا. هو ماشي مع صاحبه، عرف فين المشكلة. الراجل ده شغال دول آخرة بس، صلاة وصيام وقيام، مهمل مراته ومهمل بيته. فلما بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: صدق سلمان. أيوة كده، بكده تنصلح البيوت. يا أخي، لأهلك عليك حق، ولبدنك عليك حق، ولربك عليك حق. من وسائل الإصلاح عند الصحابة تدخل الرجل في إصلاح أهل بيته. سيدنا عمر رضي الله عنه يقول: صحت على امرأتي فراجعتني بزعق لها، ردت عليه. ده مين؟ سيدنا عمر. صحت على امرأتي فراجعتني فأنكرت عليها، كيف تراجعني؟ انت بترد عليا وده ينفع؟ قالت: ولم تنكر علي وزوجات النبي صلى الله عليه وسلم يراجعنه ويهجرنه اليوم حتى الليل. انت مستغرب ليه؟ ده نساء النبي بيعملوا كده، بس مش كده كمان، ده بيغضبوا منه وتروح تركن كده لآخر الليل زعلانه من النبي صلى الله عليه وسلم. مين اللي جه في دماغ سيدنا عمر؟ ابنته حفصة كانت زوج النبي صلى الله عليه وسلم، فخاف احسن تكون بتعمل زيهم، فذهب إليها قال: أيا حفص، أتغاضب إحداكن رسول الله وتهجره حتى الليل؟ قالت: نعم. عادي، احنا بنزعق النبي ويرد ويزعق ونزعق قصاد بعض، عادي جدا. يعني الشباب اللي يقول لك: ازاي مراتي ترد؟ ايوه يا عم ترد. قالت: نعم. قال عمر: أو تأمن إحداكن أن يغضب الله لغضب رسوله؟ إذا أنت مش خايف أن ربنا يزعل على زعل النبي؟ مش عاقلين ولا إيه؟ أو تأمن إحداكن أن يغضب الله لغضب رسوله؟ فنصح ابنته ألا تعود لمثل ذلك، وقال لها: لا يغرك إن كانت جارتك أكثر منك وضاءة وحبا عند النبي صلى الله عليه وسلم. اوعى أن تكوني زعلانة إن السيدة عائشة أحلى منك والنبي بيحبها أكثر، ده ما يخليكيش ترد على النبي. دي قصة ودي قصة، ده النبي وزوجه صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك الرجوع إلى العالم، ده حاجة احنا بنفتقدها يا اخوانا. تحصل مشاكل نبعت للخال والعم والجار وشيخ البلد ومش عارف مين. فين بقى الدين في الليلة دي؟ عمرو بن العاص يقول، عبد الله بن عمرو بن العاص يقول: زوجني أبي امرأة من قريش، فلما دخلت علي لم أنحاش إليها، ما جذبتنيش،
لما بي من قوة على الطاعة، أنا ممكن أصلي قيام الليل طول الليل. فلما جاء عمرو يتفقد كنيتي، جاي يسأل علي، فقال لامرأتي: كيف حال بعلك؟ الراجل اللي عندك ده عامل ايه؟ رافع راسنا ولا لا؟ قالت: خير الرجال، لم يعرف لنا كنفا ولم يفتش لنا فراشا. ده ما جاش ناحيتي من ساعة ما اتجوزت. ده مشكلة، لم يعرف لنا كنفا ولم يفتش لنا فراشا. قال: فأتاني عمرو فعزمني وعضني بلسانه، هزأني يعني كده بالبلد، وأخذني إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أنكحتك امرأة من قريش فعضلتها. ده أنا مجوزك واحدة ذات حسب وناسب وما تجيش ناحيتها، هتجيب لنا الكلام. فلما جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال له النبي ما قال سلمان: إن لربك عليك حقا، وإن لبدنك عليك حقا، وإن لأهلك عليك حقا. نبقى بنرجع للراجل بتاع الدين، هو عارف المشكلة فين ويقدر يتكلم. الطريقة الثانية أو اللي بعد كده من طرق الصحابة في حل المشاكل الوصية بالصبر. احنا مشكلتنا يا اخواننا في المشاكل لا صبر، محدش قادر يعني نستنى لبكره حتى دلوقتي. لا. سيدنا أبو بكر كانت تأتيه السيدة أسماء ابنته رضي الله عنها، وكانت تشتكي الزبير لشدة غيرته ولشدة ما يكلفها بها من العمل، وكان يضربها ويربطها إلى ضرتها، كان يجيبها كده هي وضرتها ويربطهم من الضفاير. سيدنا أبو بكر قال لها: عودي بقى، ولا قال لها إيه؟ قال لها: ما أرى الزبير إلا رجلا صالحا. لا، أنت ظبطي نفسك بقى، ده الزبير ده ما عليهوش يعني شبهة. ما أرى الزبير إلا رجلا صالحا، يا بنيات اصبري فإن المرأة إذا مات عنها زوجها الصالح كانت زوجه في الجنة. كده ده الكلام، اصبري ولك الجنة. إنما تعالي هجيب لك حقك هطلع عينه، هذا لا يرضاه الله ورسوله. وكذلك يوصى الرجل بالصبر. قلنا الخطبة اللي فاتت لما كان طالب عند شيخه فرأى غلامه شديد البر به قال: أو تعجب من بره بي؟ والله إني تزوجت أمه 20 سنة ما تبسمت في وجهي. أمه 20 سنة ما ضحكت لي فصبرت عليها فكان هذا. دي إيه؟ صواب الصبر. آخر حاجة التذكير بطبيعة الزواج. للأسف إن معظم الشباب فاكر إن الزواج يعني جنة الدنيا. لا، أنت كده مش فاهم يعني إيه الزواج. الزواج الهدف منه إنشاء أسرة صالحة مسلمة. جاء جرير إلى سيدنا عمر يشكو امرأته فقال له عمر: إنا كلنا كذلك. يا عم أنت جاي بتقول لي، أنت جاي يعني بتتكلم اللي سالك يعني؟ ما أنا عندي مراتي كده، إني لا أطلب منها شيئا إلا قالت لي: اذهب إلى أهل فلان ولا تنظر إلى نسائهم. ده سيدنا عمر بيقول له: ده أنا كل ما أطلب منها حاجة تقول له بقى روح للي كنت عندهم بس ما تبصش للحريم. فكان بينهم ابن عباس رضي الله عنه قال لهم: أولم يأتكم نبأ إبراهيم؟ شكى حدة خلق سارة إلى الله عز وجل. سيدنا إبراهيم بقى يشتكيها لمين؟ بيشتكي لربنا إن سارة زوجه حادة في الخلق شديدة قوي. فأوحى الله إليه أن خذ ضلعا فأقم. هات كده ضلع بتاع دبة بتاع جاموسة ولا بتاع معزة ولا بتاع حاجة وخليه مستقيم، فإن استقام وإلا فألبسها على ما كان منها. هي المرأة كده، النبي قال لك خلقت من ضلع، لن تستقيم لك على طريقة، فإن استمتعت على عوج. إن استمتعت على عوج، هي جمال المرأة في العوج بتاعها. ده يا إخواننا الإصلاح. هدف الإسلام إصلاح البيوت. 60 وسيلة: فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، وقبل المشاكل احنا قايلين لك عشانها بالمعروف.
حصل ده وحصل ده ومش عارف تحل، فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. والله الطلاق في هذه الأيام على أتفه الأمور وأتفه الأسباب يحدث الطلاق، إما بقى لغياب الحكمة بين الزوجين، إما لغياب الدين، غياب الشرع، عدم الصبر، عدم مراقبة الله عز وجل. فإذا لم يتدخل المصلحون والحكماء كانت النتيجة الطلاق، وهو ما سيكون حديثنا في الخطبة القادمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل في جمعنا هذا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ذا حاجة إلا قضيتها له يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وثبتنا وثقل موازيننا، وحقق إيماننا، وارفع درجاتنا، واغفر خطيئاتنا، وتولنا بالحسنى، واجمع لنا خير الآخرة والأولى. اللهم أصلح بيوت المسلمين، اللهم أصلح بيوت المسلمين، اللهم أصلح بيوت المسلمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.